مجيد تيعزة، مدير مدينة الابتكار سوس مسا وتكنو بارك أكادير. اليوم عندنا واحد الحدث اللي هو كبير، ألا وهو القافلة المنظمة من طرف الكلوستر سولير بشراكة مع مدينة الابتكار سوس مسا وجامعة بن زهر ومجلس جهة سوس مسا. فهذه القافلة هي حدث كبير بالنسبة لجهة سوس مسا، لأنه كيجمع عدة متدخلين في مجال الطاقة. كذلك تجمع العديد من المتدخلين لي زاغريكولتور لي انستالاتور، والحمد لله حضرنا المراسم ديال التوقيع لواحد الاتفاقيه كبيره بين واحد من لي غروند اكتور دو لا ريجون pour équiper les fermes ديالو بون سونترال فوتوفولتايك. دونك الحمد لله. فاطمة زهرة خليفة، مدير العام ديال الكلوستر سولير. حنا تجمع ديال الفاعلين ديال القطاع الخاص ديال الطاقات المتجدده. دونك عندنا في الكلوستر ديالنا الناس ديال الانستيتيونيل. دونك معنا مازان، لو ان او، لامي، لا اس او، داعمين من طرف الوزارات المتخصصه بهذا الموضوع هذا. وحنا فرحانين بزاف اللي درنا هذا لو ستوب الاول في لا ريجيون ديال سوس مسا. فرحانين بزاف حيت لقينا الحضور كبير، والحضور ديال جميع الفاعلين ديال هذا القطاع هذا. شنو هي لا كارافان سولير؟ لا كارافان سولير هي واحد القافله اللي غادي تمشي في جميع انحاء ومناطق البلاد باش نحفزوا pour sensibiliser, pour promouvoir et encourager les clients de la région, que ça soit الفلاحه، que ça soit les industriels. اليوم الطاقات المتجدده ولا الثمن ديالها جد très intéressant, donc très accessible. والفعاليه ديالها لا بيرفورمانس ديالها حتى هي كاين واحد لامباكت رابيدمون سور لا فاكتور انرجيتيك ديال لي زاكتور اندستريال. دونك حنا الدور ديالنا ان طون كو اسوسياسيون ديال لو سيكتور دي انرجي رينوفلابل نعطيو المعلومات اللازمه. دونك انفورمي لو كليون فينال، لو سنسيبيليزي، بروموفوار لي انرجي رينوفلابل اي سورتو لا ميز ان ريلاسيون. وحميد، مدير الطاقات المتجدده والنجاعات الطاقيه بوزاره الطاقه والمعادن والبيئه. الحضور ديال وزاره الطاقه والمعادن والبيئه في هذا اللقاء اللي هو القافله الجهويه حول الطاقه الشمسيه اللي كتنظمها تجمع الطاقه الشمسيه لكلوستر سولير. كيجي من باب الاهتمام اللي كنعطيوه لتطوير الطاقات المتجدده على المستوى الوطني، بل كذلك على المستوى المحلي. فكما تعلمون المغرب قطع أشواطا في هذا المجال تحت القيادة الرشيدة لصاحب الجلالة نصره الله، الذي دعا على أن إلى رفع طموحات بلادنا في هذا المجال باش نفوقوا الهدف اللي كان مصدر سابقا 52% واللي تم الإعلان عليه في قمة المناخ. والآن على المستوى الوطني كاين واحد مجموعة ديال الجهود اللي كدار باش نطوروا شعاب اخرى، بالاضافه الى الطاقه الشمسيه والطاقه الريحيه والطاقه المائيه اللي وصلنا فيها اليوم 3700 ميجاوات. فالعمل جاري باش نطوروا مثلا تثمين باقي النفايات، الطاقه الهيدروجينيه. وكذلك الوزاره وضعت لجنه باش تشتغل لتفعيل التعليمات الملكيه الساميه الاخيره في اللي كتعلق باستغلال وتثمين كذلك طاقه البحر. والمشاركه ديالنا كانت شكلت فرصه اولا لاخبار الحضور على اخر مستجدات اللي كيعرفها القطاع، وكذلك الفرص اللي كيتيحها التي يتيحها النموذج الطاقي الوطني لتطوير الطاقه الشمسيه بالخصوص. مجيد جندي، الرئيس ديال الكونفدرالية العامة ديال موقعات المغرب سوس مسا.
شاركنا فعلا في هذه القافله ديال الطاقه الشمسيه. مبادره من كلوستر سولير كتعطينا واحد رؤيه، واحد المنظور نظرا بهذه التنميه المستدامه وخصوصا بالطاقه الشمسيه. المؤهلات اللي عندنا هنا في الجهه مهمين جدا، نظرا الشمس اللي عندنا تقريبا طول السنه هذه من جهه، ومن جهه اخرى عندنا كفاءات بشريه، منهم احنا في مدينه الابتكار اللي كتعطي واحد فرص للشباب متكونين من جميع المدارس اللي عندنا التقنيه اللي عندنا هنا في المنطقه، وعندهم هاد الشعبه ديال الطاقه الشمسيه اللي اتصال وبتضامن مع القطاع الصناعي تعطيهم واحد الفرص ديال العمل وفرص ديال ان شاء الله ديال التكوين تقني والتكوين علمي بالنسبه لهذه المنطقه. السلام عليكم، محمد بوزيد، شركة الهندسة الطاقية. شركة الهندسة الطاقية تم التحويل ديالها هذه السنة، كانت شركة استثمارات طاقية، هي تحت رقابة ديال وزارة الطاقة والمعادن، وهي 100% شركة وطنية. الأسهم ديالها ما بين الوزارات المالية وصندوق الحسن الثاني. هذا التحول الجذري جاء في واحد الوقيته اللي لاحظنا انه كاين واحد الرغبه وكاين واحد الحاجه ماسه لتطوير المشاريع، وهذا التطوير هذا مكننا اننا نجلبوا استثمارات مهمه ومستثمرين اجانب اللي استغلوا هذا اللي خدمنا معاهم، وطورنا عدد من الحلول سواء تقنيه وماديه وحتى قانونيه. Rachid Bayed, directeur du pôle opération à Mazen. Donc Mazen est fier de participer à cet événement régional important qui est organisé par le cluster solaire et un ensemble de partenaires. C'est un événement d'autant plus important qu'il aborde la question du développement durable autour d'un large spectre de solutions ENR qui pourraient intéresser différents secteurs économiques. La preuve en est, c'est qu'il y a une très grande participation du tissu local, industriel. Aujourd'hui, la région Souss-Massa est connue par un développement important dans différents secteurs, à savoir l'agriculture, la pêche, le tourisme, le secteur des mines aussi. Cette composante énergétique propre apporte une nouvelle dimension économique à cette région et favorise un développement davantage compétitif, propre, durable pour la zone. Je vois aussi à travers les présentations qu'il y a déjà de très grandes réalisations, qu'il y a déjà une très grande dynamique en faveur du développement durable. Ceci est largement salutaire par rapport à la vision qui a été celle de Sa Majesté le Roi, que Dieu l'assiste, pour promouvoir, pour mettre en avant, pour assurer un développement durable de notre pays, à travers déjà une stratégie énergétique assez volontariste et forte. Nous avons déjà à Mazen concrétisé des projets importants au niveau national. La dimension régionale du développement propre, du développement durable est aussi importante que la dimension nationale, et cette caravane arrive au bon moment par rapport au contexte actuel et en même temps traite d'un sujet qui importe beaucoup à la région, mais qui importe aussi à notre pays, qui importe aussi à l'avenir de notre environnement. Et donc j'ai été ravi de participer à cette caravane. J'étais aussi ravi et très fier de suivre un peu les interventions des uns et des autres. Et donc la suite verra le jour, bien entendu, avec la deuxième, troisième édition.